حراميه، منين جاك القفطان؟ منين جاك؟ حرايمية شكون عطاك القفطان؟ منين جاك القفطان؟ قولي لي. واسيديك اليوم جاني من تطوان، واسيديك اليوم جاني من تطوان. ولا يطال الدين. الحرايمية شكون عطاك الصباط؟ منين جاك الصباط؟ عيدي لي. واسيدي غزالي بعثهولي مرباط، واسيدي غزالي بعثهولي مرباط. ولا يطال. شكون عطاك المقياس؟ منين جاك المقياس؟ خبريني. واسيدي محبوبي جابهولي من فاس، واسيدي محبوبي جابهولي من فاس. حرايمية شكون عطاك القمجة؟ منين جات القمجة؟ قولي لي. واسيدي في الكار جاتني من طنجة، واسيدي في الكار جاتني من طنجة. الحرايمية شكون عطاك الوردة؟ منين جات الوردة؟ قولي لي. واسيدي كالصباح جاتني من وجدة، واسيدي كالصباح جاتني من وجدة. هذه أغنية جزائرية قديمة من التراث الجزائري. حريمية منين جاك القفطان؟ جاني من تطوان. الحريمية منين جاك الصباط؟ جاني من الرباط. منين جاك المقياس؟ جاني من تطوان. والقميص جا من طنجة، والوردة من وجدة. الوردة هو الحايك. ديروا like وبارطاجيو هذا الفيديو هذا، ولا هزوا غير هذا المقطع ديال هذه الاغنية هذه، حيت اخر ما كاين ان الجزائريين زوروا هذه الاغنية هذه وردوها الحريميه منين جاك القفطان، منين جاك جاني من تلمسان. بغيت غنقول لكم راه واخا زورتوا هذه الاغنية هذه وبدلتوا مدينة تطوان بتلمسان، وراه ما درتو والو، راه كي تلمسان كي تطوان، راكم بقيتو غير في المغرب. زوروا هاد الاغنية هادي وحطوها في ويكيبيديا غير اليوم، زعما على ان هاد الاغنية هادي هي الاصلية، وبغاو زعما يبينوا باللي القفطان تاعهم انطلاقا من هاد الاغنية هادي، وكيبارطاجيو هاد الاغنية بيناتهم في الصفحات وفي الجروبات وفي التيك توك وفي الفيسبوك، يعني في جميع مواقع التواصل الاجتماعي. ولكن الارشيف فضحهم كما العادة، كيتعاندوا معنا والارشيف ديالهم ديما ضدهم. دابا ما عندكم ما تقولوا في هادي. هادي اغنية لمغني جزائري كان كيسول الحرامية، كيقول ليها منين جاك القفطان ومنين جاك الصباط ومنين جاتك القمجه ومنين جاتك الورده، كان كلشي كيجيها من المغرب. الكارثة خوتي ان واخا هاد الاغنية هادي من التراث الجزائري، هي اغنية ديالهم غناها شحال هادي، غناها قديما فنان مغني جزائري سميتو الموزون. ولكن الصدمة هو ان هاد الموزون هذا اصلا سارق هاد الاغنية هادي من الفنان المغربي عبد الصادق شقاره. اغنية الحرامية اغنية للمرحوم عبد الصادق شقاره والمطربه الطنجاويه شمس الضحى اللي كتقول الحرامية شكون عندك في القلب من غيري، الحرامية شكون في الباب وشكون مورا الباب. الحرامية شكون في الباب وشكون مورا الباب. وكتبقى الحرايميه احسن تعبير، وحرايميه النيت. الخنشله هي واحد الحرفة اللي كيتقنوها الجيران. جيراننا حطوا في اليونسكو واحد الملف راه كيتدرس، وهذا الملف هذا فيه ألبسة تقليدية من بينها قفطان النطع الفاسي المغربي، باش يحاولوا يزيدوا الشرعية والمصداقية للسرقات المتتالية للتراث المغربي. دابا هما دفعوا باش يسجلوا القندورة والملحفة، ولكن بخبث سماو الملف الزي الشرقي. علاش؟ بالعاني باش يدخلوا القفطان، يعني بالتلاعب بالمصطلحات. الجزائر بغات تسرق القفطان المغربي، حيت الملف اللي قدموه اصلا هو فقط لتسجيل الملحفه والقندوره اليهودية اللي اصلا ماشي ديالهم، ولكن هما بالقوالب نظموا عرض ازياء لبزاف ديال الالبسة ومن بينهم القفطان المغربي. ان الجزائريين بغاو يسرقوا قفطان النطع الفاسي اللي كيسميوه قفطان القاضي ورجعوه قفطان المجبود. في الملف كاتبين قفطان المجبود اللي هو نوع من انواع النطع او التطريز بخيوط الذهب. مادام ان هاد الناس هادو تجرؤوا وحطوا القفطان، راه اكيد حاطين معاه السفيفه والعقاد وكلشي. شي علاش خاص الاعتراض ضروري من وزارة الثقافة المغربية وممثل المغرب في اليونسكو يعترضوا على هاد السرقات هادي. خاص الاعتراض على الملف الجزائري اللي فيه الصور ديال القفطان المغربي، وهذه هي الصور اللي كاينه في هذا الملف هذا اللي قدمته الجزائر الخاص قال لك بلباس الشرق الجزائري. للإشارة راه تاريخ قفطان نطع الفاسي التاريخ ديالو كبر من دولة أسست سنة 1962. هذا هو الفيديو ديال اليوم، like و partage باش الفيديو يطلع يوصل بزاف ديال الناس. منين جاك القفطان؟ الحرايمية شكون عطاك القفطان؟ منين جاك؟